انسروبيك فاجئتنا كلنا بمفاجأة احنا كنا متوقعينها اصلا، وهو نموذج جديد وهو كلود اوبس 5. ايوه، كلود نزلت نموذج جديد وهو كلود اوبس 5. طيب نزلته ليه ومش معنى دلوقتي؟ ليه مش قبل كده وليه مش بعد كده قدام؟ باختصار شديد جدا انا هديك الخلاصة في البداية قبل ما اتكلم عن النموذج. طبعا كلكم شفتوا الضجة اللي حصلت في الصين، ان بالفعل الصين نزلت نموذج جديد يقارب قوته اللي هو الفيبل 5 او اللي هو كلود فيبل 5 اللي هو ايه، اللي هو كيمي كيس. طبعا النموذج ده بعيدا عن ان هو قوي بشكل غبي، انا عن نفسي استخدمته وجربته قدامكم مرتين، الصراحه بيطلع نتائج حلوه قوي قريبه بشكل كبير جدا من كلود فيبل 5، بل في بعض الاحيان كان يتفوق في النتائج بتاعته على كلود فيبل 5 بجانب اسعاره رخيصه جدا، تقريبا ممكن نقول النص او تحت النص كمان من اسعار اللي هو كلود فيبل 5. شركه انسروبيك شافت ان في ناس كتيره بقى ابتدت تتوجه للصين، وابتدت بالفعل انها تروح للصين لان نموذج قوي زي فيبل 5 وكمان بيطلع نتائج مبهره وكمان ارخص، فليه ما نستخدمه؟ احنا نوفر طبعا الفلوس اللي احنا بندفعها لشركه ضخمه زي انسروبيك. فطبعا انسروبيك شافت ان الانبساط بيتسحب من تحت رجليها واحده واحده، فقالت لا يا معلم انا كده مش هيعجبني الكلام ده، فانا هخلي اللي هو نموذج فيبل 5 زي ما هو، لان كده كده لسه محتاجين تدريب اكتر، ويعني هنعمل يعني حاجات اكتر ان شاء الله، ممكن يعني في المستقبل ينزلوا فيبل 6، بس احنا هنستخدم نموذج كل الناس بتحبه وهو ايه، وهو كلود اوبس 5 او يعني كلود اللي هو الاوبس 4.8. فهننزل بقى بالفايف. الفايف حرفيا هو اصلاح لمشاكل الايت، والاهم من كل ده ان قوته تقارب من الفيبل 5، يعني ممكن نقول ان هو راس براس بكيمي كي 3. انا بقولها لك على بلاطه، قوه اللي هو كلود اوبس 5 تمام او اللي هو الاوبس 5 حرفيا قوته تقارب او نقول يعني راس براس بكيمي كي 3 اللي هي اساسا قريبه من فيبل 5. فبالتالي انت دلوقتي عندك نموذج من شركه انسروبيك نفس قوه بالظبط كيمي، للناس اللي هي حابه تاخد المميزات والقوه يعني ومش حابه انها تخرج بره شركه كلود اللي هي عارفاها، فاهم قصدي؟ فهي كلود قدمت لهم بالفعل حاجه ما بين يعني كيمي وما بين اللي هو الفيبل 5، فحاجه يعتبر راس براس مع كيمي. طيب النموذج ده جايب ايه؟ النموذج ده يا صديقي حرفيا جايب 1 مليون توكن انبوت، والاوتبوت بتاعه جايب 125 الف توكن، يعني انت بتقدر تدخل مليون توكن كداتا افتراضا كاكواد او غيره او صور او غيره، بس يقدر ان هو يخرج لك 128 الف. السعر السابق بتاع اللي هو كلود اللي هو الاوبس 4.8 كان $5 لكل مليون توكن، ده الانبوت، والاوتبوت كان 25. هو بقى جايب نفس السعر اللي هو الاوبس 5 جايب نفس السعر بالظبط، مفيش اي تغيير خالص. تمام. طيب لو احنا جينا هنا افتراضا عندنا هتلاقي عندك هنا طبعا ده كل حاجه هنا عندك على الموقع الرسمي زي ما انت شايف. هسيب لك انا طبعا كل ده او الحاجات دي كلها ان شاء الله تحت في الوصف. طبعا هو جايب حوالي 5 مستويات من القوه، عندك اللي هو اللو والميديوم والهاي والاكس هاي والماكس. تمام، يعني حرفيا انت بدل مثلا ما تستخدم قوه واحده من النموذج اللي هو مثلا اوبس 5 تستخدم قوه واحده، لا انت هتشوف ايه الانسب ليك. عندك اللو والميديوم والهاي والاكس هاي والماكس، 5 مستويات من القوه. طبعا كل قوه طبعا بيبقى ليه يعني زي ما تقول ايه استهلاك محدد من التوكن، يعني او استهلاك مختلف من التوكن، مش كل واحد. عندك طبعا الوضع السريع، وفي وضع حاجه يعني جت فيه اسمها الوضع السريع، يعني هو بيعمل نفس المعالجه حتى لو على الماكس، بس بياخد معاك يعني تقريبا الوقت بيبقى ضعفين ونص السرعه. يعني افتراضا هو ياخد معايا دقيقه، لا هو ياخد معايا هنا حوالي 15-20 ثانيه. يعني افتراضا لو انا رحت عندي على اللي هو الاكس ماكس يعني او الاكس هاي او الماكس افتراضا، وانا طلبت منه حاجه ضخمه جدا وانا محتاج ان هو يخلصها بسرعه، يعني وقت ما هو يخلصها بسرعه انا ممكن اختار الوضعيه دي ان هو يعني الوضعيه الخارقه او الوضع السريع او اللي هو الفاست مود، فبالتالي هيقعد معايا مثلا بدل دقيقه لا هيقعد معايا حوالي 20 ثانيه، بس هيستهلك منك كام؟ هيستهلك منك ضعف السعر الاساسي. يعني افتراضا انت مثلا هيستهلك منك افتراضا $25، لا هيستهلك منك $50. يعني الوضع العادي اللي هو مثلا افتراضا على اللي هو الماكس هياخد منك افتراضا في الاوتبوت حوالي 128 الف توكن افتراضا اللي هو 25 توكن تمام، يعني او $25. لا في الوضع اللي هو الفاست مود ده هياخد منك $50 تمام. فبالتالي ده ايه يعني عشان خاطر السرعه اللي بيديها لك، سفاحين فلوس ولاد الذين، سفاحين فلوس حرفيا. اما عن الاداء فبص يا معلم بقى، هنا عندك زي ما انت شايف، بس نكبر الشاشه شويه. نيجي الاول اختبار اللي هو الايجنج تيرمينال كودينج، اللي هو حرفيا يعتبر يعني بيقيس قدرته على فهم وحل المشاكل جوه التيرمينال. تمام، اللي هو النموذج. يعني عندك هنا تلاقي عندك اللي هو الايبوس 5 او الاوبس 5 جايب 43.3، عندك الفيبل جايب 33.7، ففي تفوق حوالي 10%، فده رقم ضخم جدا او قفزه ضخمه جدا مقارنه عندك باللي هو الاوبس 4.8 جايبين عندك 21.1، وعندك هنا الشات جي بي تي جايب 34.4، فبالتالي في تفوق ملحوظ
ملحوظ قوي على الاوبس 5. عندنا اختبار اخر وهو اسمه نوليدج وورك او العمل المعرفي. باختصار شديد ده اختبار جديد يعني في عالم الاي اي. فكرته ان هو بيقيس قوه النموذج في العمل المكتبي والعمل المتعلق بالاستثمارات والتدوين والتدوير والحاجات دي كلها، فاهم قصدي؟ فده اختبار جديد حرفيا. عندك هنا اللي هو الاوبس 5 جايب 1861 متفوق على كافه النماذج مثلا، يعني متفوق عندك هنا برضه بحوالي نقول حوالي 5 درجات، وعندك يعني مش 5 درجات اللي هو يعني قصدي يعني اقصد حوالي 1% افتراضا او 2%. تمام. عندك هنا متفوق برضه زي ما انت شايف، يعني هنا جايب 1747، هنا جايب 1593، وانا جايب 1736 وهكذا. عندك هنا الاختبار الثالث اللي هو النوفل بروبلم سولفينج. تمام. باختصار شديد ده اختبار اللي هو الاي ار سي اي جي اي 3. ده عباره عن نقول اختبار متعلق بقدره النموذج ده ان هو يفهم المسائل الصوريه او المعادلات الصوريه ويقدر ان هو يحلها، حاجه قبل كده هو يعني ما اتدربش عليها افتراضا. تمام. يعني افتراضا في معادله رياضيه انا لسه عاملها بايدي دلوقتي، معادله صعبه جدا انا لسه مالفها بايدي مش موجوده في الوجود، فانا بصور الصوره واديها له، فبالفعل بشوف قدره النموذج ده ان هو بالفعل يقدر يحل المعادله دي وهي مش موجوده مسبقا في الكوكب ده ولا لا. فبالفعل هنا نشوف عندنا قفزه رهيبه جدا جدا ما بين النموذج ده اللي هو الاوبس 5 وكمان النماذج الاخرى. عندك هنا يعني زي ما انت شايف ده 30%.2. فيبل 5 تقريبا الاختبار فشل او ما عملوش. عندك هنا الاوبس اللي هو ال 4.8 اللي هو يعتبر قبل منه 1.5. انت متخيل القفزه عامله ازاي؟ انت متخيل النط عامله ازاي؟ ممكن نقول حوالي 30% او 29%، او ممكن نقول حوالي 28%. يعني حرفيا الرقم ضخم جدا. انت شايف يعني انا عايز اوريك بعينك. طبعا عندك شات جي بي تي اللي هو ال 5.6 سول ده الاختبار اللي هو ال 7.8، فانت متخيل الرقم عامل ازاي، قفزه عامله ازاي. فالصراحه فاجئني قوي الاختبار ده ان هو يعني حقيقي مش متقارب حتى ما بينه وبين النماذج الاخرى، زي مثلا عندك اللي هو الانجنتيك سيرج مثلا، او اللي هو الوكيل يعني اللي هو بيبحث وبيجرب وبيعمل اللي هو الانجنتيك سيرج مثلا جايب يعني 90.8، هنا جايب عندك افتراضا 87.4، هنا جايب عندك اللي هو 84.3، هنا جايب عندك 90. فاهمني؟ يعني السول واللي هو الاوبس 5 قريبين جدا من بعض، عكس اللي هو الفيبل وعكس اللي هو الاوبس اللي هو 4.8. فاهمني؟ لا ده رقم قفزه ضخمه جدا. فبالتالي هنا ده يفهمني ان النموذج ده عنده القدره للاستدلال، عنده القدره للتحليل والمنطق. فدي نقطه مهمه جدا بالفعل، ان بالفعل النموذج ده اصبح عنده القدره ان هو يحلل ويستنتج ويحل بالمنطق بالفعل ويلاقي حلول منطقيه، حتى لو مش يعني حتى لو هو من الرقم مش عالي، بس قفزه ضخمه جدا ما بين نموذج اللي هو قبل منه يعتبر زي ما انت شايف اللي هو الايه اللي هو الاوبس 4.8 1.5 ل 30.2. انت متخيل الرقم؟ فهنا النموذج ده يعني يفهمك او الاختبار ده يفهمك ان بالفعل اصبح عنده القدره ان هو يشوف ويحلل مشاهد مختلفه ومشاهد متعدده ويعني ويلاقي ليها اجابات ويقدر ان هو يستنتج هيعمل ايه بعد كده او هيقدر يحلها ازاي. فده بالفعل اللي بيركز عليه الروبوتات في الوقت الحالي، او الاختبار ده اللي هو بالفعل بيركز عليه اغلب الروبوتات في الوقت الحالي للنظر والتحليل عشان يقدر يستنتج هيعمل ايه. فاهم قصدي؟ ده الاختبار ده اللي انت شايفه ده دلوقتي، ده اللي بيركز عليه الروبوتات في الوقت الحالي. فالاوبس 5 ده هيكون قفزه كبيره جدا بالنسبه للروبوتات اللي هنشوف العصر بتاعها والفقاعه اللي جايه بتاعتها ان شاء الله. فاهمني؟ وعندك طبعا بقى اختبارات كتيره جدا، يعني اغلبها انا طبعا مش هتكلم عليها واحده واحده، ولكن اللي هو عندك هنا يعني الهيميونيتي لاست اكزام زي ما انت شايف اللي هو يعتبر من اصعب الاختبارات اللي موجوده في القائمه دي كلها. هتلاقي عندك هنا ان هو جايب 56.3 نو تولز يعني بدون استخدام ادوات، وعندك هنا 64.7 واتش تولز مع ادوات. عندك هنا طبعا مقارنه بفيبل 5 هتلاقي عندك ان هو بالفعل جايب حتى اعلى منه 56 و63 مع ادوات ومن غير ادوات. عندك هنا 49 نو تولز، وعندك 47 او يعني 57 اللي هو الاوبس ال 4.8 والسول ما فيش اختبارات ليه. بس طبعا هنلاقي عندنا بالفعل في قفزه ملحوظه بالفعل في بعض الاختبارات اللي هو اوبس 5 يعتبر اقوى حتى كمان من فيبل. يعني لو انت جيت عديت هنا القفزات 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب هنيجي هنا مثلا عندنا على الفيبل 1 2 3 4. اما النماذج الاخرى اللي هي الاصدار الاقدم من اوبس اللي هو 4.8 او اللي هو الشات جي بي تي اللي هو 5.6 سول مفيش اي قفزات خالص، بل بالعكس ممكن نقول ان هو متقارب فقط في اللي هو مثلا عندنا اللي هو الاجنتيك كود مثلا زي ما انت شايف اللي هو الديب اس دبليو بنش اللي هو الخاص بالبرمجه. هتلاقي عندك هنا مثلا شات جي بي تي سول جايب يعني 72.7 هنا 68.8، فحاجه متقاربه جدا برضو مش حاجه بعيده قوي.
فمن حيث التكلفه، لا التكلفه هنا تقريبا في شات جي بي تي يعني نقول متقاربه، مش هقول لك يعني حاجه برضو لا متقاربه، الاسعار متقاربه جدا. بس هنا مقارنه اللي هو الاوبس 5 مع شات جي بي تي، لا انا باخد هنا مميزات وقفزات ضخمه جدا في الارقام والاختبارات. فهو بالفعل استثمار جيد مع الوقت. انا اعتبر او يعني في النموذج ده انا اعتبر كلمتك على كل حاجه والمميز فيه، مفيش اي حاجه تانية حرفيا. هنا طبعا يعني زي ما قلت لك ان هو واخد قفزه ضخمه جدا في البرمجه. يعني عندك هنا عامل محاكي اللي هو الدخان الخاص باللي هو الهواء، تمام. يعني زي ما انت شايف ان انت مثلا اللي هو مقاومه الهواء، بيعرف بالفعل هل السياره انسيابيه للهواء ولا لا، او الكلام ده كله. يعني من حيث انها بتكون موفره في البنزين او الحاجات دي كلها، فانت تقدر تعمل المحاكي ده عن طريق بالفعل اللي هو اوبس 5 زي ما انت شايف، او تستخدمها في الحاجات العلميه ان انت تقدر بالفعل تبني خليه، تمام. او مثلا اللي هي زي ما انت شايف خليه باللي هو المكونات بداخلها والنواه وخلافه يعني. فانت تقدر حتى كمان تستخدمها في البناء العلمي، وده اللي يميز قوه بالفعل اوبس 5. بس مفيش اي حاجه تانية يعتبر في النموذج، انا مش شايف فيه اي حاجه تانية الصراحه. يعني كنت اتمنى والله ان انا اجربه قدامكم، بس بالفعل سعره غالي قوي عليا ان انا اجربه بالفعل. ده كان الفيديو، اتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو لانه بيساعد. ولو عجبكم الفيديو اتمنى ان انتوا يعني تقولوا لي تحت في التعليقات، او في حاجه انا مثلا ما اتكلمتش عنها اتمنى ان تقولوا لي تحت في التعليقات. واشوفكم على خير بقى باذن الله فيديو جديد، ومع السلامه.